بهذا الباكيت راح توصل لكم 12 شغله الباب البيت من حميدو. بسم الله. box النمنميات اللي راح يفيدكم بالسفرات والمناسبات والهدايا ولمة البيت من حميدو. اول شيء فستق عظم 350 غرام، واحد من اجود انواع الفستق، ومن السماء بالعسل والفستق. طبعا كل شغله مكتوب الوزن بالاسفل، يعني راح يوصل لكم هذا ال package 12 قطعه ونفس الوزن لكل العراق. واكيد الجوز والجازو، حبايه الجازو من هاي الكبيرة. ولا ننسى حميدو هو منتوج وطني، وتوصل لكم وياها نوقه مشكلة بالورد المحمدي والفستق وهواي نكهات واجود انواع الزبيب، هذا الزبيب الجامبو. واكيد وياهن محبوبة الكل الفواكه المجففه، وتوصل لكم وياها تشكيله كرزات درجه اولى. وما خلصنا، اكيد يوصل لكم الحب الابيض والحب التركي، حتى من خلف الكاميرا مبين الترتيب والنظافة من حميدو. و400 غرام من المكسرات السوبر. بندق واللوز وفستق عظم، كل اللي قدامكم راح يوصل لكم من حميدو من الشمال للجنوب ب54 ألف بس، والتوصيل مجاني لكل العراق. وراح تقدرون تطلبوه عن طريق الأرقام الموجودة قدامكم. حكي بيناتنا، يم حميدو موجود كل شي تريدو، والف عافية.